منها نرجعوا للموضوع تاع على ال content هذا اللي قلت لك باللي capable يكون dangerous and it's gonna play a big role in shaping you as a in the future. انت عندنا الى مانيش غلط راك مناظر، درت مناظرات وتعرف كيفاش توصل الراي تاعك. دوكا راك اكيد راك شفت فيديو تاع Andrew Tate، que ce soit تتفق معاه ولا ما تتفقش معاه، هذه امور خاطينا، لكن كي تشوف الاسلوب تاعو اللي وصل به الرسالة ولا الاسلوب تاعو اللي يحاور به، que ce soit راه يهضر مع بنادم ويحوس يقنعه ولا يحوس يوصل الرسالة تاعو، راك لاحظت باللي انه يستعمل الصوت العالي ويستعمل كل يستهزأ ولا يستخدم ال sarcasm باش يبين باللي الفكرة الاخرى جاي.